منظر بشهي. سلم ايديك يا رب. الله يسلمك. يا صباح الخيرات والليرات، يا صباح النشاط، يا صباح النشاط والطاقة الإيجابية والحيوية. ليلاس، احنا أنشط ناس. نصحى بدري، احنا صاحيين وهم مش صاحيين، نايمين نايمين كسولين، ضلهم سهرانين. احنا بننام بدري وبنصحى بدري. حلو. ليلاس، أول إشي بنعمله أنا وليلاس إيش؟ بنيجي هنا بنقعد برا. بس بدي أفطر، أنا جوعانة. okay تعالوا. إيه ليلاس بتحب تطلع برا تتفقد أول شغلة الزراعات، وبعدين ناخذ النسكافيه ونقعد برا. بس اليوم أنا جوعانة، مش بديش نسكافيه ليلاس. ايش؟ بدناش نسكافيه. لا ما بدي نسكافيه. ما تفكرتيش الوردات يعني، نسيتي شكلك. طلعت شوفيهن نسيتي. تعالي نشوفهن. لازم نشوفهن. لا على فكرة هن مناح، بس بدي نسقيهن. لا الوضع تمام، بس بدنا نسقي اليوم. ما شاء الله. شايفة؟ بيكبروا بسرعة. خيرات ليلاس، خيرات أرضك. خيرات. هذا اللي مسمينه احنا دنم لليلاس. دنم كبير. ها رح يصير دنم ان شاء الله. ايش؟ كانت هيك دبلانه بس هيك طلع كيف بلشت حب انكلها انا بكوار. زي ما ليلاس انا ميتة من الجوع. okay شو بدك توترينا؟ ايش انت بدك؟ مش عارف، حابب يعني هيك جبل توست. توست خميل على معدتي، ثقيل على معدتي. okay طيب يلا. سويت توست بالجبنة، وسويت قطعة الخيار وبندورة. بس أنا ما بدي هيك شغلات. لا لا بتعب معدتي. طيب ايش بدك تساوي؟ مش عارف، فكر أجيب هذا الخضر. كيف الوقت صار؟ لا هذا الخبز خفيف. منيح هذا الخبز. أو خبز النور النوع الثاني. زي ما بدك. لا هذا منيح. شوف شو رح أفطر. فايش رح تحطي؟ يعني يا لبنية يا إما جبنة مثلا، مثلا هيك شيء. شو بدك تعمل؟ التوست لازم تحطي له ورق زبدة لأن شلتها أنا الورقة. خربانة. شوف شو بدي أفطر. إشي انكسر هون. بدك هذا الخبز. طلع مقسوم عشان يطلع عجينة هيك. مش عارف ليش أنا على فكرة هاي. هيك؟ ايش؟ جبنة. امبارح هاي الجبنة أنا سلقتها. سلقتها بس ما صورتهاش الصراحة. امسكي ليلاس. okay. جبنة وخلص يعني، خيار وبندورة خلص معدتي أساسا يعني قد إيه هالقد من هو. مش عارف لبنية، بدك لبنية أنت؟ لا أنا خلص بس هاي. لا لا ولا شيء. في متبل، المتبل كثير خفيف للمعدة بجنن. خلص قررت آخذ من هذا الخبز شوية. ومن خبز النور شوية. يعني هاي حتى هاي كبيرة. والله. لقمة ماما. بس حالي جوعانة. شوف ما أحلاها. طبعا أنا بجيب بالعادة جبنة بيضة وبحطها بالثلاجة، تمام؟ بس عشان ما تخرب لأنه ما إلها روح، فأنا بسلقها تقعد عندنا هيك أشهر عادي يعني. حتى هاي القطعة كبيرة. جعبالي بندورة وخيار زي اللي أنت حاطة. هي خدي من عندك. آخذ من عندي؟ آخذ وحدة؟ خدي زي ما بدك. أصغر وحدة خلص بكفي. فرق. okay. فطوري وفطور ليلاس. okay رح أحطها بالتوست أنا. ماشي. توست. جيبي ورق زبدة حبيبتي. خلص أنا هيك رح أفطر بس. زمان زمان كنا نفطر بندورة مقلية، بطاطا مقلية، باذنجان وشاي قبل التكميم يعني أنا. بس لا يوم الجمعة بابا بيعمل لنا فطور معتبر. بيعمل فول بيعمل الفول هو طبعا. خلص هاي الجمعة خليه يصور لنا، هو بحضر بالفطور. بس اجمالا انا بطلت يعني ما تتحمل الاكل الدسم. فهي شوي والزيت والسمنه وهيك. لا لا. يلا اجيب لك ورق زبدة. okay انا قررت اساوي شاي. شو رايك؟ شاي زاكي. زعتر حطينا قبل كم من يوم. okay. جبت لك ورق الزبدة هون. اهم شيء انا بحط بالمخزن كل هاي الشغلات اللي بلاستيك وهاي الامور بحطها بالمخزن. اهم شيء ايش بنساوي؟ ايوه. ايوه صح، ايوه صح، عشان ما يتوسخش من فوق. يلا الشاي. الشاي بس. انت بدك سكر، انا ما بدي سكر. okay ماشي. طبعا الشاي نشتري يمكن كل سنتين مرة نشتري كيس شاي. احنا تو مالنا. استنى خليني اجيب لك السكر. بس معلقتين. بسم الله. ايوه وانا كمان. شوفوا ما احلى الفطور، خفيف بسيط. بس كمان هيك ما فيش، واسرع من هيك ما فيش. وهون طبعا انا بلشت بتحضير الغداء. الغداء اليوم رح يكون لوبيا. طبعا هاي الاكلة ما اكلتهاش تقريبا من 15 او 20 سنة، اولادي ولا مرة اكلوها، بالنسبة لهم هاي اكله غريبة. سلقت اللوبيا طبعا قبل بيوم، انا كنت ناقعتها، واول يعني اول ما صحيت حطيتها على الغاز سلقتها. شو رح اعمل انا؟ عندي هون بندورة fresh انا عصرتهم بهذا الشكل، رح احط عليها. حبيت اصورها لانه مش كل الناس بتعرف هاي الطبخة ومش كل الناس بتاكلها. الصراحة عندنا هون بطول قليل جدا تأسمع حدا عمل لوبيا ناشفة، بالعادة بيعمل اللوبيا الخضراء. طيب هسه شو رح اعمل؟ رح استنى اللحمة لسه هون بعد اللحمة ما استوت، رح اخذ من مرقه اللحمة احطها هون، وبرضه اضيف قطع اللحمة لان اللحمة عملتها راس عصفور مش كبيرة. وهيك اللحمة استوت وانا حطيتها فوق اللوبيا، شوفوا ما احلاها. وهسه رح احط شوربة اللحمة طبعا بعد ما صفيتها. معلقه صلصه عشان اللون طبعا، بهارات مشكلة، فلفل اسود. رح اخليها تغلى بعدين ادوق الملح لانها مرقة اللحمة مالحة. احلى واسهل اكلة، والريحة من الاخر. هاي طشة الثوم. ويا عيني رح نقدم جنبها رز ابيض. مش عارف شو رح يكون رد فعل اولادي الصراحة هاي الاكلة. رح احكي لهم فاصوليا بيضة نشوف. طبعا ليلاس الحلوة قررت تعمل لنا اشي زاكي، حضرت كل اشي. شو بدك تعملي ليلاس؟ انا بعرف طبعا بس المتابعين. ايوه سلطة فواكه، وهاي الاكلة كتير صحية كمان. طعموها لاولادكم، عودوا اولادكم عليها. انا عودت، احنا بنحبها كتير لانكم وانتم صغار وانا اعملكم اياها، فيعني هيك سناك خفيف وبنفس الوقت مفيد. ليلاس يلا ايش حطينا هنا؟ طلعوا مانجا. ايوه مانجا مع الخوخ هون خلطناه. كانت ليلاس لسه بتجهز، حكيت لها لا استني بدنا نصورها للمتابعين. يلا كملي. وتفاح، لا هذا نجاص. نجاص ايوه. والتفاح وعنب اي فواكه موجودة بصير، فراوله، موز، اي شيء، اي شيء، تفاح مثلا عادي كله بصير. جرانك، ليلى، هاي ليلى نازله جديد برضه كتير زاكي لما تكون حلوة. يلا يلاس. عنب. استني استني استني، وانتبهي في عرق. خذي يا ليلاس. يسلموا. ايوه. كتريش سكر اللس عشان تضلها صحية. لو في عصير برتقال بصير يعني نستغنى عن السكر. ايوه. او برتقال فينا نعصره. ما هو عصير برتقال. ايش؟ وبصير نقطعه. انا حطيت لك معلقتين، انا مش عارف. خلص بحطها كلهم. خلص خلص هاي كتير، يلا مش مشكلة. يلا. وهون اي لبن حلو، هذا الشمينت احنا بنسميه. ضفيها كلها ليلاس عشان تطلع يعني طرية. اسمع هسه صارت صحية ولا لا؟ لا هي بالنهاية صحية يعني، بس السكر كترته. okay نخلط. ايوه امسكي بس المعلقة منيح عشان تعرفي تخلطي. ايوه شطوره، برافو عليكي يا ليلاس. دايما ليلاس بالليل بتعملنا شغلات زاكيه. ممكن يعني فواكه، ممكن حلو، ايس كريم مثلا بتكون محضرته من الظهر، بالليل بيكون جاهز. مرة سويت ايس كريم مانجا، كتير زاكي كان. تعمل لنا عصائر مثلا، يعني هيك بتتفنن. لها فترة بتحكي لي بدي اعمل كيك، بس الفرن برا وجرة الغاز مش راكبة عليه. لا ليلاس توسخيش، توسخيش بالله عليكي، ما توسخي ليلاس. ايوه برافو عليكي. شوف ما احلى هالمنظر، بيجنن. سلم ايديكي ليلاس. الله يسلمك. بصير من غير لوز، طبعا حطينا احنا لوز ني عشان يعني يكون صحي. بصير محمص، بصير خلطة مكسرات برضو عادي بصير. تعرفوا ايش؟ ايش؟ شو رأيك نفتح مشروع؟ مشروع. كل ما تعمل اشي ليلاس تحكي لي شو رأيك نفتح مشروع. خلص. ايوه والله المنظر بشهي. سلم ايديكي يا رب. الله يسلمك. صحتين والف هنا. وهيك بنقدر نحكي لكم خلص فيديو اليوم. لا تنسوا تعملوا like بالقناة. ايوه like واشتراك بالقناة عشان يوصلكم كل جديد. Bye، تصبحوا على الف خير.